متابعين، اليوم انا وين جايبكم؟ جايبكم على مستشفى حلب الجامعي. اجينا خلينا نشوف الناس اللي هي تضررت بسبب الزلزال اللي صار بحلب السورية. فتعالوا خلينا نشوف معاناة هاي الناس اللي موجودة هنا واللي تضرروا بالجروح وبالكسور واللي فقدوا من ذويهم. تعالوا خلينا نشوفهم انا وياكم سوا داخل المستشفى. تعالوا. اليوم انا اجيت على احلى يحيى ياسين، اجيت من العراق خصيصا ليحيى ياسين لسوريا. بعد بوسه همين. شلونك؟ الحمد لله. شلون صحة؟ الحمد لله، احسن. ان شاء الله بخير. يحيى منو فقد؟ كليتهم. يحيى منو بقى عندك هنا بسوريا؟ والله بس عمتي. عمته. اطلب منكم طلب، اذا تنطوني اياه للعراق. لا. اسمعيني. لا. خلي اكمل. لا، تكمل اذا بتريد. وانا اجيب لكم اياه كل فتره. الله يعطيك العافيه. واتكفل بكل شيء يحتاجه. لا، الله يجزيك. وعندي اربع اطفال، ثلاثة بنات. عندي واحد وحيد وهذا الثاني، ما بتركه ولا بتخلى عنه. شوف، يعني انت كليتها تحبك، العراقيين يحبونك والسوريين يحبونك، يعني انت جميل ووجهك طيب. شنو تحب تشتري؟ الله عليك. والله ما ادري. يعني لعبه؟ لا، ما بدي، كبرت على هيك شغلات. موبايل عندك؟ لا والله، هلا لسه ما عندي. ما عندك؟ لا. موبايل. اشتري. شنو تحب تشتري موبايل؟ عزوك. على ذوقنا، راح نعطيك فلوس موبايل، okay؟ المدرسه، وداخل المدرسه؟ داخل مدرسه صف خامس. اكيد ملابسه وشيته كلها راحت بالهدم. طلع باغراضه ولا؟ طلع باغراض. باوع، راح تكفل لك ملابسك مالت المدرسه، okay؟ وتشتري موبايل، تشتري كتب وشغلات اللي تحتاجها. متفقين؟ انت مو وحيد، كلية المسلمين هم وياك، okay؟ انطيني ايه هذيك الجنطة. الزم لي ذني، هاي خليهن بجيبك، هاي تشتري بيهن موبايل هاي. تمام؟ متفقين؟ هاي مالات الموبايل. خلي انطيك بعد من ذني، ذني تشتري بيهن ملابس الك. تمام؟ خلي انطيك بعد هذني، تشتري بيهن همينه العاب وتلعب انت وهذا الجميل، okay؟ هسه شنو اللي جاك؟ موبايل وملابس، فلوس العاب وفلوس الك شخصيه. بعد تحتاج شيء؟ لا، الله يخلي لك أكيد. ولادك. لا، الله يرزقك. واي وقت تريدني اني اجيك، واي شيء تحتاجوه له انطيكم رقمي. الله يجزيك. انا ادز لكم اياه من العراق او انا اجيب لكم اياه. اي شيء انا اتكفل به، والله لو عارفه قص من جلدي وانطي. يلا احنا نروح. تنطيني بوسه ولا ما تنطيني بعد؟ هنا خلينا نقول لهم. الله يجزيكم كل خير. يعطيك العافية. حبيبي.